أزول أكادير. اليوم عطينا الانطلاقه ديال الموسم الصيفي 2024 هنايا في اكادير، وفي اطار هذه حمله ترويجيه ديال ازول اكادير، حمله ديال جهه اكادير سوس ماسه. وكنبروفيتو حتى من هذا اليوم العالمي للموسيقى باش نديروا هذا الانطلاق. مدينه اكادير عندها واحد المجموعه ديال المؤهلات اليوم اللي تقدر تعرض على السائحين ديالها وعلى الساكنه ديالها، خاصه في اطار هذا الورش الملكي السامي اللي انطلق في 2020 ديال برنامج التهيئه الحضريه. اليوم عندنا واحد المجموعه ديال المشاريع اللي تسلمناها، ديال دي بارك، ديال هذا الكورنيش، ديال الاناره ايتترا، اللي كيعطيو الزوار ديال المدينه واحد الجو خاص في مدينه اكادير اللي قليل فين غادي نلقاوه في بلايص اخرين في المغرب، اللي كيجعل واحد التكامل بالنسبه لجميع الوجهات السياحيه ديال المملكه. فاذا كنعرضوا على الجميع باش يجيو ويشوفوا التجربه بعينيهم ان شاء الله. هذا اليوم تم اعطاء انطلاقه للموسم الصيفي اللي كيتزامن كذلك مع عيد الموسيقى، وكانت هذه فرصه لتقديم لوحات تراثيه وشبابيه للزوار ديال مدينه اكادير، اعلانا عن بدء برنامج ديال التنشيط الثقافي اللي غيكونوا فيه تظاهرات كبرى على غرار كرنفال بالماون لوركستر فيلارمونيك، وكذلك مهرجان تيميتار، بالاضافه الى مختلف التظاهرات اللي غتكون في مختلف مناطق واحياء مدينه اكادير على وجه الخصوص، وكذلك واحد البرمجه ثقافيه اللي غتهم مختلف اقاليم جهه سوس ماسه. وهذه كذلك فرصه باش نطلعوا الزوار ديال مدينه اكادير والضيوف ديالها على جمال الشاطئ، وكذلك انهم يقوموا بزياره مختلف المواقع السياحيه، خاصه في المناطق الخلفيه تتعلق الامر باكادير دوتانان وين سكنت ملوله وشتوكيت باها تيزنيت تالودان تواتاتا. وكذلك نعطيو لهاد التجربه ديال الصيف واحد الحموله ثقافيه، خاصه الى اعطينا فرص ديال الاطلاع على الثقافه والتراث الامازيغي.